كنسل چمن کو زومی خلوی کا که دلو ماریا تھالا شهداء بریم مطلع کربلا زلا استگی کوکولی گسن قامت bir goboçigi size Show celestial Ahmet bir baladango Lavalas berazası ilahi Muhammed Rahim Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد إنا لله وإنا إليه راجعون صلى الله عليك يا أبا عبد الله صلى الله عليك يا ابن رسول الله يا غريب ويا مظلوم يا أرض كربلاء أجركم على الله دي شهيد مسلم من تفسيرها فاتحة بقابلي بغرد نوجوان قام شمس الشاست دي مومن كل تعزيات بقابلي شهيد دي درجوتهم الحمد لله قاعدة دني مقام دي صوفمت سورة حكمت جريمة جامعة عمسو دي جنابون شارك ومن قاما تسريات منهم بنيوت رقموتنين رقايونا بونويونا أتنعويونا رقموتنين مغادر من أبسوس بسويب هدين سكرقنا الدروج بقى